السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن مشكلة وجود غازات وانتفاخ في البطن. المشكلة دي بتؤرق مرضى كتير، والمشكلة دي عادة بتنتج من إن الشخص ده أثناء الأكل بتاعه ما بيمضغش الأكل كويس، أو إن هو بيتكلم أثناء الأكل. في الواقع الغازات الكتيرة اللي بتتكون في المعدة وفي الجهاز الهضمي دي أساسا التصريف الطبيعي ليها عن طريق التجشؤ أو عن طريق خروج الغازات من فتحة الشرج. لكن في بعض الأحيان الغازات دي بتبقى زيادة عن اللزوم، وبالتالي هذا المريض بيشعر بامتلاء أو انتفاخ في البطن، وبيشعر في بعض الأحيان بتقلصات وألم في البطن، وممكن تؤدي إلى ارتجاع في المريء. المشكلة دي أساسا ممكن تكون سببها إما توتر نفسي أو عادات صحية غذائية خاطئة، أو ممكن يكون الشخص ده عنده مرض عضوي. يعني مثلا هذا الشخص ممكن يكون عنده ارتجاع في المريء، أو قرحة في المعدة، أو التهاب مزمن في المعدة، او مشكلة مرضية في القولون. ممكن يكون عنده قولون عصبي، او مرض السيلياك، او مرض القولون التقرحي. كل الامراض دي كلها ممكن تؤدي الى وجود غازات وانتفاخ في البطن. اولا، بالنسبة لهذه الحالة، الدكتور لما بيكون عايز يعرف يشخص هذا المرض، اول شيء بيسمع التاريخ المرضي بتاع هذا الشخص. ممكن يلاقي ان المريض نفسه هو سبب المشكلة، لان ممكن يكون المريض نفسه بيكثر من المياه الغازية، او بياكل كرنب او قرنبيط او بصل بكثرة، او ممكن يكون من المدخنين الشريهين. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي الى انتفاخ وغازات في البطن. او ممكن يكون المريض بمجرد ما انه هو بياكل بيشرب مية كتير، او السيدات في بعض الاحيان بيمضغوا لبان بطريقة زيادة عن اللزوم. كل الاشياء دي بتؤدي الى دخول الهواء في المعدة وفي الجهاز الهضمي، وهذا الهواء بيبقى محبوس في الداخل، وممكن ما يحصلوش خروج عن طريق التجشؤ او عن طريق فتحة الشرج، وبالتالي فبيضايق المريض وبيعمل له انتفاخ وبيعمل له غازات، وبيخليه ان هو اساسا ما يعرفش ياكل كويس، لانه دايما حاسس ان بطنه منفوخة. في بعض الاحيان الدكتور بيلجأ الى ان هو يعمل بعض التحاليل، زي تحاليل وظائف الغدة الدرقية، لان كسل الغدة الدرقية بيؤدي الى امساك، والامساك ممكن يؤدي الى تكون زيادة في الغازات. ممكن يكون المريض ده عنده سكر، والسكر ممكن يعمل نوع من انواع كسل ايضا في الامعاء، وده ايضا ممكن يؤدي الى زيادة تراكم الغازات في البطن. في بعض الاحيان هذا الشخص ممكن يكون عنده مشكلة في الكبد، فيجب علينا ان احنا نعمل وظائف كبد. ايضا ممكن يكون هذا الشخص عنده جرثومة المعدة، فيجب ان احنا نعمل اختبار جرثومة المعدة في البراز. طبعا في بعض الاحيان بنلجأ لعمل اشعة تلفزيونية على البطن او اشعة مقطعية على البطن، وممكن نلاقي ان بداخل البطن اللي عامله لها انتفاخ ده ممكن ما يكونش هواء، ممكن يكون مية، يعني استسقى في البطن، وده ممكن يكون نتيجة تليف كبدي. وفي بعض الأحيان بنلاقي ورم، إما في المبيض أو في الرحم. طبعا كل الحاجات دي احنا بنكتشفها لما بنعمل أشعات وبنعمل تحاليل. طبعا مهم جدا ان احنا نعمل تحليل براز، نشوف ايه الأخبار. ممكن يكون في عند المريض ده عسر هضم،
أيضا بالنسبة للأشعة التلفزيونية ممكن توضح وجود حصوات في المرارة. طيب بالنسبة لهذا المريض احنا بننصح ان هو اساسا يتبع العادات الغذائية السليمة. اولا يبتعد عن التدخين اذا كان مدخن. السيدات ما تمضغش لبان بكثرة عشان ما تديش فرصة للهواء ان هو يدخل في المعدة والامعاء. ايضا نبتعد عن الاكلات اللي هي فيها مخللات. وبننصح كبار السن بان هم بالنسبة لطقم السنان لازم يكون مناسب للفك. وايضا بالنسبة للاطفال بننصح ان هم ما يكسروش من الحلويات والبسكوتات، وان هم يمضغوا الاكل بطريقة جيدة، لان مضغ الاكل بطريقة جيدة بيمنع وجود الغازات. نخلي بالنا ان المشكلة بتاعت انتفاخ وغازات البطن ايضا موجودة في الاطفال والكبار. ايضا بننصح بان المية ما تتشربش بعد الاكل مباشرة. يفضل شرب الماء قبل الاكل على الاقل بنص ساعة، لان احنا لو شربناها بعد الاكل مباشرة ده بيعمل نوع من انواع تخفيف الانزيمات الهاضمة، وده بيدي فرصة لعسر الهضم وتكوين غازات في المعدة والامعاء. ايضا بنشجع الاشخاص دول على ان هم يتناولوا خضروات وفواكه وزبادي. الزبادي مفيد جدا بالنسبة لهذه الحالات. ويبتعدوا عن البصل وعن القرنبيط وعن الكرنب اللي هي الخضروات اللي بتؤدي الى زيادة في الغازات. ايضا بنشجع هؤلاء المرضى على ممارسة الرياضة بطريقة يومية، لان ممارسة الرياضة بتحسن من اداء الجهاز الهضمي وبتقلل من حدوث الغازات. نخلي بالنا ايضا ان في بعض الامراض زي التهاب البنكرياس المزمن، ده بيتضح لنا لو عملنا اختبارات وظائف بنكرياس زي السيرم اميليز والسيرم لايبيز. ايضا لو احنا عملنا اختبارات للبراز ممكن نلاقي ديدان او ممكن نلاقي طفيليات. كل الحاجات دي بتكشف لي ايه سبب او ايه مشكلة هذا المريض. بوجه عام احنا بنفضل بالنسبة لهذا الشخص ان الوجبات بتاعته ما تبقاش دسمة وتقيلة. احنا بنفضل ان هو ياكل 5 أو 6 وجبات صغيرين عشان يبقوا سهلين الهضم بالنسبة له. وبننصحه ان هو يمضغ الاكل بطريقة جيدة، وان هو ما يتكلمش اثناء الاكل او ما يضحكش كتير اثناء الاكل. يعني اذا الموضوع ليه علاقة بالناحية النفسية، لان التوتر العصبي ايضا والقلق ده ممكن يؤدي الى قولون عصبي، وده من ضمن اسباب حدوث الغازات وانتفاخات البطن. الموضوع ليه شق نفسي، ليه شق عضوي، وايضا ليه شق العادات الغذائية السلبية. طبعا بننصحه ان هو ما يشربش بيبسي او مشروبات غازية كتير. كل الحاجات دي بتحسن من الجهاز الهضمي. في بعض الأحيان الدكتور بيكتب على أدوية تساعد في الهضم، زي بالنسبة للأطفال بنكتب على مشروب اسمه دايجينورم. وفي بعض الأحيان بالنسبة للكبار بنكتب على دايجستين أو دايجست إيز. وفي بعض الأحيان بندي أقراص فحم اللي هي اليوكربون. وفي بعض الأحيان بننصح بالديسفيلاتيل اللي هو بيمص الغازات. وطبعا إذا كان في عند الشخص ده إمساك بنديله أدوية ملينة على أساس إن احنا نعالج الإمساك ده. وطبعا لازم نعرف إيه سبب الإمساك في البداية ونعالجه. ده بيحسن كتير من وجود مشكلة الغازات وانتفاخ البطن. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.